عسلامة عسلامة، وصفتنا لليوم روز جربي والا روز بالخضرة، اما مش متاع العادة والسنة، هذا revisité معناتها محور عليه شوية. عملته بجناحات متاع دجاج مفوحين ومجمرين وحصيلو جا روز خفيف على ما بنو. الطريقة هي نبداو نجمروا شوية الجناحات الدجاج، نذوبوا مغرفتين زبدة ونجمروهم فيها ونفوحوهم ملح وفلفل وكركب سنينتين ثوم، حصيلو نجم نزيدو شوية كليل وزعتر. كالعادة الفاح اختياري، كل واحد وكيفاش مستانس يفوح. حركوهم شوية ومن بعد نرميو بصله كبيرة ونمرقوهم. ونخليهم يطيبوا حتى يعملوا نص طياب هكاكا، ومن بعد نهزوهم نرميوهم في بيركس باش ندخلوهم لل four يتجمروا. وهذاك المرق اللي تبقى منه باش نرفسوه ونزيدوه على الخليط اللي باش نعملوه. توا ناخذ الخضرة نتاعنا، عملت ربطين سلق وربطه معدنوس، نجم نعملوا العكس، ربطين معدنوس وربطه سلق ولا سبناخ، حصيلو اللي نحبو، وراس بصل مقصوصة جويده، الحمص، 3 مغارف طماطم معجونه. نعملوا الفحات نتاعنا كالعادة، فلفل كحل وفلفل احمر، كركب، الملح بالطبيعة. فما شكون يعمل فيها تابل وكرويه، فما شكون يزيد الهروس والا الهريسه اذا تحبوها محرحره. انا حبيتها تجي خفيفة. هذايا المرق اللي فضل من الدجاج رفسته كما تشوفوا، ومن بعد صبيته فوق الخليط، راهو يزيد يبنن على الاخر الروز نتاعنا. هذا مزوز كيسان روز ما غسلتهمش الحقيقة، صبيتهم كيف ما هما. وبزايد شوية زيت، نعملو بزايد زيت خاطر من بعد مش ينقص في التفوير، باش نعملوها مفور احنا. ولا ندخل المكونات الكل ببعضهم بالباهي بالباهي. والكسكاس نتاعنا déjà يفور، voilà نرميوه يفور مدة نص ساعة والا ساعة غير ربع، احنا ونوع الروز اللي عندنا. voilà الروز نتاعنا حضر خفيف وبنين ومشهي بصراحة، ينجح. هذوما الجوانح اللي تجمروا عطاو لون مزيان وجاو بنان زادا على محلاهم. voilà ان شاء الله تعجبكم الوصفة نتاع اليوم. نحب نقول لكم راني نفرح برشا بتعليقاتكم وتفاعلكم معايا في صفحتي. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى.